السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غادي نشوفو دابا لا كوريكسيون ديالنا تاع ليكزيرسيس نيميرو 5. اوكي دونك هنايا يعني قال لنا عندنا اون مول دير كونسيدير كوم غاز بارفي، يعني عندنا واحد المول من الهواء نعتبروه كبحال غاز بارفي، يعني غاز كامل. subit une compression de 1 atmosphère à 15 fois 10 à la puissance 5 باسكال، يعني كيتعرض لواحد الضغط انطلاقا من 1 اتموسفير حتى ل 15 يعني فوا 10 à la puissance 5 باسكال. اوكي مزيان. à la température de 28 degrés Celsius. دونك هنا اهم المعطيات اللي كاينين عندنا، كاين عندنا n، يعني كاين عندنا n لو نومبر دو مول. شحال فيه اون مول. كاين عندنا ايضا لا بريسيون اللي هي بريسيون انيسيال كتساوي 1 اتموسفير، وعندنا بريسيون فينال اللي كتساوي 15 فوا 10 على بويسونس 5 باسكال، وكاين عندنا ايضا طومبيراتور اللي كتساوي 28 دوغري سيلسيوس. دونك هادو هما اهم المعطيات اللي تعطاو لينا في هاد ليكزيرسيس. الكيستيون ديالنا هو calculer le travail fourni par le gaz si la compression est effectuée de manière réversible. يعني كما كنت شفت معكم في التذكير السابق، يعني عندنا خصنا نحسبوا لو طرافاي اللي غيكون عطاه، يعني اللي تعطى لينا من هذا الغاز في الحاله ديال الضغط اللي تم بالنوع ديال ريفيرسيبل، يعني قابل للرجوع، وريفيرسيبل كتعني ايضا يعني ضغط لونت، يعني بواحد الحاله بطيئه، بواحد الطريقه بطيئه. اوكي دونك نحاولوا نجاوبوا على هذه الكيستيون. بالنسبه ل A في الحاله ديال ريفيرسيبل، باش توضح الصوره عندنا اكثر، يعني هذا المثال اللي عندنا هنايا يعني بحال قلنا نيت عندنا سيلندر، هنا بيستون ديالنا، هنا على برا كاين عندنا بريسيون اكستيريور، هنا بريسيون انتيريور. هنا اكيد كنديروا لا فورس اكستيريور. اوكي لا طومبيراتور عندنا كتساوي 28 دوغري سيلسيوس، يعني راه طومبيراتور كونستانت، بالتالي حنا كندويو على ترانسفورماسيون ايزوتيرم. هذه خاصكم دائما تلاحظوها، واصلا راه كنت قلتها لكم، يعني قلت لكم ملي كنبغيو ندرسوا في الحاله ديال ريفيرسيبل او ايريفيرسيبل، غالبا بالنسبه للبروميير اني يعني كتعطى لكم في الحاله ديال ايزوتيرم، يعني طومبيراتور كونستانت وكتكون عندنا محدده. هنا بالنسبه لا بريسيون كنلاحظوا على انها كتفاريا من انيسيال حتى الفينال. بما اننا غادي نديرو طريقه ريفيرسيبل، يعني طريقه لونت، يعني كتعني هاد ريفيرسيبل كتعني اننا يكون عندنا لونت حركه بطيئه، يعني كنضغطوا على هذا شويه بشويه. دونك واش لا بريسيون غادا تكون كونستانت؟ لا بريسيون قلنا ما غاداش تكون كونستانت، صافي ما غاداش تكون كونستانت، تكون كتغير، لو فوليوم تا هو راه كيتغير، ولكن عندنا طومبيراتور هي بوحدها لي كونستانت. انطلاقا من هاد المعلومات هما غادي نقدروا نجبدوا لو طرافاي. دونك انا كتكون عندنا اصلا دلتا دبليو كتساوي موان بي اكستيريور فوا دي دو في. هادي راه كنا ديمونطرينا عليها في الفيديوهات السابقه. الور الا بغينا حنا دبليو ديريكتومون غيعطينا موان لانتيغرال، هاد الموان غير خرجناه، لانتيغرال
ديال من V1 حتى ل V2 ديال pression extérieure fois D de V. هاد البريسيون اكستيريور يعني نقدروا نعتبروه هو نيت بي صافي، نقدروا نعتبروه ب بي حيت قلنا كيتفاريا اون جينيرال. و اون بليس راه كنت قلت لكم في الفيديو السابق على ان بي اكستيريور في هاد الحاله كيكون كيساوي بي انتيريور. دونك هادشي انا ما غاديش نحاول نشرحو بزاف حيت شرحت لكم في الفيديوهات السابقه صافي. هنا غادي نديرو خاص غير بلا كوريكسيون. هنا كيساوي بي، هادشي كلشي كنت وضحتو وقلنا على ان لا ما كيكونش كونستانت صافي في الحاله ديال ريفيرسيبل. الوغ غادي تخرج لينا هنايا موان انتيغرال ديال V1 V2 P فوا دي دو في. كنعرفوا ايضا على ان P فوا V كتساوي N R T. اوكي الوغ P غتكون كتساوي N R T سور V. دونك هادشي علاش غادي نجيو هنا وغادي نكتبو شنو موان لانتيغرال ديال V1 V2 N R T sur V fois D de V. بما ان T constante R constante و N constante دونك غادي نقدروا نخرجوها من الانتيغرال ديالنا. دونك غتساوي موان N R T انتيغرال ديال V1 V2 D de V sur V. دونك هذه الداله الاصليه ديالتها واحد على في الداله الاصليه ديالتها هي ال ln. دونك غتعطينا هنا موان ان ار تي تبقى هي وغادي نديرو هنايا ال ln ديال في 1 ديال في 2 باردون موان ln ديال في 1. وهذا التعبير شنو كيساوي؟ كيساوي موان ان ار تي فوا ln ديال في 2 على في 1. دونك احنا سالينا تقريبا صافي. غير وكان كاين واحد الملحوظه، حنا في لي دوني اشنو كاين عندنا؟ كاين عندنا تي ار اكيد هي كونستانت معطيه لينا، ان حتى هي معطيه لينا في لي دوني، ولكن الفوليوم ما معطيش، ما معطينا لا فوليوم 2 لا فوليوم 1. اشنو كاين عندنا هنايا؟ كاين عندنا يعني بريسيون انيسيال و بريسيون فينال، يعني هذه تعتبرها هي بي 1 وهذه هي بي 2، هادو هما اللي كاينين. دونك يعني خاصنا هاد ليكسبرسيون نحولوها بدلاله لي بريسيون. دونك كنعرفوا على ان بي 1 كتساوي بي 1 بي فوا في كتساوي ان ار تي باردون. اوكي دونك عندنا هادي ديال ايكواسيون ديال لي غاز بارفي، وعندنا ان ار تي هي راه كونستانت. اوكي ان ار تي سي اون كونستانت. اش غادا تعطينا هادي كونستانت. دونك انطلاقا من هادي كنستنتجو على ان بي 1 فوا في 1 غتكون حتى هي كتساوي ان ار تي، وغادا تكون كتساوي ايضا بي 2 فوا في 2، يعني بي 2 فوا في 2 حتى هي راه كتساوي ان ار تي. الور بي 1 في 1 كتساوي بي 2 في 2. اوكي لا بريسيون ديال الحاله البدئيه فوا الفوليوم ديال الحاله البدئيه راه كيساوي حتى هو لا بريسيون ديال الحاله مثلا النهائيه فوا الفوليوم النهائي، عندهم نفس الحاجه. علاش؟ حيت عندنا تمبيراتور كونستانت. الور انطلاقا من هذا التعبير كنستنتجو على ان بغينا حنا في 2 على في 1 دونك في 2 على في 1 يعني هذا غنجيبو لهنا وهذا نهودو لهنا غيساوي بي 1 سور بي 2. صافي اخر حاجه اللي بقى لينا هو غير استنتاج. الوغ دبليو من 1 حتى ل 2 كيساوي موان ان ار تي فوا ln ديال بي 1 سور بي 2. الا بديت تحيد هاد الموان
يعني راه هاد الجوج غتقلبهم ديال الين. هذه قاعده كاينه في الالين. بغيتي تحسبها غير بكانيت ديريكتومون راه يمكن لك تحسبها كانيت ديريكتومون. انا غير زدتها لكم كملحوظه صافي. تري بيان. دابا اللي بقى لينا غير نديرو لابليكاسيون نيميريك. وما تنساوش واحد الفكره. شنو هي؟ هنا راه كاين عندنا لا بريسيون بالاتموسفير وهنا عندنا لا بريسيون بالباسكال، يعني وحده فيهم خاصنا نحولوها للاخرى صافي. وما تنساوش عاوتاني بالنسبه يعني التعبير ديال لا كونستانت ار، لا كونستانت دي غاز بارفي. شوف ان كونستانت غادي تاخذها والوحدات ديالها وحاول يعني تقاد الوحدات ديالك، رد البال للوحدات. غادي نحاول نديرها معكم دابا نيت في لا كوريكسيون.